السلام عليكم. خليناكم في اخر فيديو ملي كنا في الكركرات، تما تفارقنا ودابا رحنا في بلاصة واحدة اخرى. المهم ما بغيناش نصوروا الطريق ديال ال retour حيت رجعنا من نفس الطريق، جلسنا في نفس البلايص، درنا نفس الحوايج، ما تغيرت حتى شي حاجه، غير هو شديناها نيشان. غير وجهنا يبين لكم كمية العياء. كاينه كلمة عياء في اللغة العربيه؟ تكون ان شاء الله. كمية العياء والتعب اللي كنحسوا به. حيتاش من الكركرات مشينا للداخله نيشان، من الداخلة للعيون، ومن العيون نيشان لهنايا. Normalement في الطريق الاولى وقفنا في طنطان، بتنا ليله، عاد الغد اللي كملنا ساعة البارح قال لي لا والو بنتي ما أكسيري. عندكش هاد le confort هذا دابا، هذا كان في المشي. دابا فين جبتينا؟ جينا لواحد البلاصة سميتها سيدي بوفضايل، بعيد عن اكادير تقريبا بواحد الساعه، وقريبه لسيدي افني تقريبا، المهم واحد 40 دقيقة ولا حتى هي واحد الساعة الصراحه. المهم بين وبين كنا باغيين نبقاو جالسين هكا شي شوية على البحر، راكم عارفين فاس ما عندناش البحر. وزيد عليها انه جاي رمضان، رمضان حنايا صافي كنبغيو نعيشوا الاجواء، صافي كنبغيو نبقاو مكالمين، ما كنسافروا من حتى شي حاجه. بصح ما كنخرجوا حتى شي حاجة وكنتوحشوا البحر لواحد الدرجة خياليه، فقلنا نزيدو on profite نجلسوا، ما جاياش على الطريق 100%، كندخلوا واحد تقريبا 20 كيلومتر بحال هكاك باش كندخلوا لهاد البلاصه، donc غادي خصنا نعاودوا نخرجوا ليها عاد نكملوا الطريق، ولكن c'est pas grave، vraiment البلاصة كتحمق، تستاهل ال calme، البحر، ما دايرة لا بني لا حتى شي حاجه، c'est magnifique. هاد البلاصة هادي سميتها Green Wave Eco Lodge، خدينا ال bungalow ب 650 درهم للواحد في هاد la période بالنسبة لجوج ديال الناس، ومعاه extra ديال 50 درهم ديال الفطور لكل واحد فينا، اللي هي تقريبا اللي هي ال total ديال 750 درهم في هاد la période. ما عرفتش هادشي كيكون حتى في الصيف ولا هي دابا. اول حاجة غادي نبداو بها وجبة الفطور. خليك معايا، خليك معايا غيتا، نمشي نصور واحد اللعبة زوينة ونجي. خليك معايا، خليك معايا. احسن حاجة كتشوفها ملي كتكون جاي لشي بلاصة اللي انت اصلا باغي ترتاح وما باغيش تنوض الصباح هي هادي، petit déjeuner كيبدا حتى ل 9 وكيسالي حتى ل 11 ونص. Alors normalement كيسالي في اغلب البلايص مع 10، فكيخصك تنوض ضروري بكري باش تقدر تفطر في الوقت وداكشي. ولكن دابا صبحنا ناعسين مع راسنا، الفطور يسالي حتى ل 11 ونص. Peace، تقدر تفضل. كنت داير pause، كنت داير pause، دابا درت play play. الحموضة ديال الصبح عادي جدا. المهم هاد البلاصة هادي هنايا كاين نمشيو نفطروا ليه تما في داك الجهة اللي ليه، المهم ماشي في هاد الجهه. يا خويا جهاد على الصباح باص. المهم غادي نمشيو نفطروا في داك البلاصة اللي تما. فطورنا الشهي جدا والرائع. شوفوا انا شنو قلت لهم يصوبوا لي، رغبتهم على بيضة ديال الدار تكون بحال هكا مخلطه، كنحماق عليها، كنموت عليها، مشحال هادي ما كليتها، حيت واخا كندومونديها ما كيجيبوها ليش بحال هكا. وغادي خدا اومليت، جالسين على هاد المنيضر في هاد الفطور الزويون على البحر نيشان. الله بلادنا فنه. اجواء هنايا صراحة جد جميله، ما كناش عوالين اننا غادي نرتاحوا حتى لهاد الدرجة. شنو اللي خلى هاد البلاصة انها تكون واعرة؟ الفطور حتى 11 ونص كاع كيسالي. لا à part هادي قلنا، عرفتي دير بانو معكازين هنا في هاد اللقطة. لا ولكن راه يعذرونا على داك الطرقه اللي لا. ضربنا. صح. واش من القرقرات لهاد البلاصة جيت اكادير وتقولوا لي عكازي، فين هو العكاز؟ راه يتصور معاه. المهم هاد البلاصة هادي جاية vraiment calme بزاف. بعدا نعسنا واحد النعسه البارح زوينة بزاف، ارتاحينا. ملي كتنوض كتلقى راسك en face مع البحر، ما كاينه حتى شي حاجة حدا كاين غادي déranger. غندير لكم واحد الدويره خفيفه، دور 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 دور. هنا مورانا كاينين les bungalows، ها هما هادو. كاين piscine واللور ال restaurant ولا réception. Oui صافي. انا واحد الحاجة ما فيها هي بعيدة بساعتين على اكادير، ماشي ساعه. المهم قبيلة حيت كنا مازال ما فطرنا وصافي. Exactement، تصدمت فاش قلتها، ساعتين على اكادير وساعة على سيدي افني وتقريبا واحد نص ساعة حتى ساعة الا ربع على تيزنيت، هي اقرب مدينه. ما بين الحوايج الوحدة اخرين اللي خلاني بعدا انا انني نجي لهاد البلاصة هادي، هي كاين تما الفوق كاين كيديروا ال parapente، وانا مشحال هادي وانا باغي ندير ال parapente، مشحال هادي وانا باغي ندير الباراشوت، ولكن دابا لقيت هنايا parapente كنت نبدا به هو الاول. غيتا bien sûr ما زعماش حيت كتخاف بزاف من العلو والمرتفعات، donc ما حاولتش انني كتجيني نقنعها الدوخة، راه اصلا. كاين فرق، كتجيني الدوخه، راك الدوخه راك ما كتشوف حتى شي حاجة ما كتخليكش تستمتع ما بالبلاصة. كتخليكش تستمتع. يا يقول لي الصباح كامل هو شنو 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 تلعب؟ قلت له الا كنت غنزعم على شي حاجة فهي الباراشوت، نطلع من الطيارة وتيلا سخفت لهم في السماء ماشي مشكل، أكي عاود ربي. ونص الهبوط ندوزها الله باش ما كان. ولكن parapente تيبقى تيدور، و déjà واحد صاحبتي قالت لي انها ضاغط بزاف وتدير بقات بناقص. كترد، وانا ديك الحالة ما نقدرش نوصل ليها، نسخف الا وصلت ليها. فدرت النقص. Donc دابا كنساينهم، عيطنا لهم كنساينو، قال لك حتى كيبان لهم انهم الاجواء مناسبه، كيكون واحد ما عرفت واحد الكمية ديال الريح اللي غادي تقدر انه ال parapente يطير. Donc كنساينوهم يعيطوا لنا باش نمشيو. واش مازال متاكد انك هادشي؟ مالك مخلوع؟ اكثر منك. جينا للبلاصه من غادي نطيرو، هايدي مورانا هنا. غنطير غنطير، هايدي هنايا مورانا les parapentes هادو هنايا كاينين مجموعين كاملين، وحنا ان شاء الله غادي نقصوا من هنا. الله يا خي، شني هاد الدراما كتعمل؟ انا راه ماشي دراما، العلو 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 ماشي. هو هذا السيد ال pilote اللي غادي نطيرو معاه ان شاء الله كيوجد لنا المسائل، كيبان هادشي كبير، او من هنا غادي نهبطو. واديا كيلبس راجلي راجلي. هاد البلاصة هادي راها كبيرة ماشي غير صغيره، حيت اصلا فيها اوتيل، فيها café، restaurant. تشوف تما الناس جالسين هي كيتقهواو في داك la vue الزوينه، وهنايا كاينه la vue عالية على البحر. شتي البلاصة اللي لهيها ماشي هذاك شي هذاك واحد l'hôtel واحد اخر، الاخر اللي لهي هذاك هو l'hôtel اللي حنايا جالسين فيه نيشان على البحر. شكرا يا ربي السلامة، سير على الله الله. مشى مشى، incroyable. الله، احساس الطيران. مرتاح مزيان والله. مزيان. اوه هادشي واعر. ياك. شي ناضي من الفوق. ايوا. احساس الطيران زوين. هما راجعين. أوه. واو. غير طلع رجليك انت طلع. ايوا الله يعطيك الصحة، تبارك الله عليك. اجي وقف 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 هنا، حيت عندي بزاف د الاسئلة خاصني نسولك. موجد راسك الاسئله؟ سؤال واحد، كي جاتك التجربة؟ مزيان زيد. لا ولا ما ديرش معنا هادشي هذا، ما تنحبش هاد الاجابات. التجربة ديال parapente شي حاجة اللي زوينه، شي ما صعيباش زعما بالنسبة لي، ما جاتنيش صعيبة حيت اصلا هذيك المسافة ما بعيداش بزاف، يعني قريبه. كضربي واحد الدورة كانت ال total كامل واحد 8 دقائق تقريبا. Donc l'expérience ديال parapente زوينة بزاف، انك تحس براسك طيار، ما تحس منك حتى شي حاجه، شادينك هذاك السميطات وانت هكا، زوينة بزاف. الاختلاف اللي غادي يكون هو على حسب البلاصة فين غادي ديرها، يعني واش بلاصة عالية بزاف اللي كدوز بزاف د الوقت وانت كدور، على حسب المناظر اللي كتشوف، واش درتها في شي وقت ديال الغروب، واش حداك البحر، واش حداك الجبل. هادو هما الاختلافات اللي كاينين. Mais sinon التجربة ديال ال parapente شي حاجة واعره. وما خفتيش؟ هكا بديت كنطاطي. صافي ندوزو السؤال الثاني. ما تقطعلكش التنفس؟ مثلا الا كنتي ماشي في شي موتور ولا شي حاجه، الريح بزاف وهذا كدير ما كتبغيش تطلع لك النفس. ولكن هنا ملي كنت هابطة ما كانش كيضرب فيك الريح بزاف، يعني كنت هابطة بواحد السرعة اللي خفيفه، يعني ما ماشيش بواحد la vitesse بحال اللي مثلا بالموتور غادي توصل واحد 100 كيلومتر في الساعة وانت ما ديرش ال casque، تحس بداك الريح كيديرونجيك. Mais هكا راه ماشي بواحد même pas واحد 20 كيلومتر في الساعه، زعما هكا هابطة بشوية تك تك تك. ولكن اللي عنده مشكل هكا بحال اللي عنده ال vertige وداك الشيء يقدر ما تعجبوش بعدا l'expérience. يعني انا ما كانتش تعجبني. انت ما كانتش تعجبك. وشتو كيبقى كيدور بك فواحد الدورات، كيبقى كيدير بك هاك، كيبقى يخيط بك السما. لا، هذيك كيسولك واش بغيتي، واش زعما الا شافك ماشي à l'aise كيسولك، كيقول لك واش بغيتي نلعبوا واحد شوية في السما. ديك الساعات بحال اللي كيبقى كيدير des virages هكا صعابين واحد شوية باش كتحس بلا. اذا قالها لك وقلتي له دير. يسولك، ما يجيش يشوف كنت مخلوع غادي يبقى كي يعني هذيك اختياريه. هذيك option، فهمتي، option. لا، مازال اخر سؤال. بالنسبة للمنظر، واش كان intéressant ولا ما كانش intéressant؟ زوين، حيت كاين quand même كتشوف هكا حداك البحر واحد شوية ديال الرملة وداك الشيء، كيف ما قلت لك زعما المناظر كيختلفوا، mais هاد البلاصة هادي هي زوينه، زعما ما بيهاش. يعني كون كان شي منظر خيالي، شي اولودينيز ولا شي حاجه، كراك تمتعتي اكثر، ياك؟ يعني نجربوها في شي بلاد. انا الا كان شي منظر خيالي. انت راك انانيه. لا، ماشي، خاصني شي حاجة تكون خيالية باش نتفوق على الخوف اللي فيا، exactement. دابا ان شاء الله المرحلة الجاية هي شي باراشوت ولا شي حاجه، داك التنقيزه اللي كتكون عندك شي حاجة في رجليك وكتنقز هكا في او تعجبك دير هذيك؟ تعجبوني هاد les sensations fortes. سالينا. شحال الثمن؟ الثمن 500 درهم، وباش جا مورانا حتى لهنا لهاد البلاصة فين حنا وردنا 50 درهم. وشنو سميت البلاصه؟ Le Nid d'Aigle. Le Le Nid d'Aigle. Le Nid d'Aigle. مزيانه. شنو نتغدى؟ Bien sûr. Miam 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 miam. الصب الصب الصب، الطواجين. الاختيار ديالي لا موفق، ما كاينش ندير شي حاجة ابنن من الدجاج بالفريك. Gladiator هنايا ارتاح مع راساتو ويا تيغطيه باش تيحاول عليه من الغبرة. وديع غادي يلصق لينا هنايا stickers. هنا كاينين يلاه deux stickers. المهم ما لقيناش الزحم بعدا هنا. ما يمكنش نلقاوهم، ما نلصقوش حنا ديالنا. Impossible. كيجيوكم بعدا les stickers اللي كنديرو؟ واش عجبكم ال design؟ بلاتي. ناضي ناضي. راه هادي عاد كنزولو هاد الميكا هادي، ما كنخليوهاش باش كيبقى غير زعما داك ال design. Mais ناضي. زوين، magnifique. مريض، كنقول لك ماشي زوين. مريض. مريض مريض. هادي ديالكم. اه. ناضي شتي. زوينه. والله الا زينة بالرب. قلت لها مريضه، ما تيقاتنيش، ياك مريضه؟ اقسم بالله الا زينة بالرب. لا، مريضه ماشي زينه، مريضه. شنو هي هاد مريضه؟ ما فهمتش. ناضيه زعما. مريضه زعما هي ناضيه. احسن حاجة نقدروا نساليو بها النهار ديالنا وال séjour ديالنا اللي دوزنا هنايا هي هاد المشي هادي جنب البحر فوق الغروب. واحد المناظر هنايا واعرة، ما عمري شفتها في شي بحر الصراحه. كاين la plage وبحر كبير بزاف وكاين les dunes. بلايص هكا عامرين بالرمله، الكتبان الرمليه. كثبان الرملية. واحد المساحة اللي كبيرة بزاف، منظر كيحمق واجواء زوينه، اكثرية في البرد حيت كتكون الدنيا خاويه. دابا راكم وليتو كتعرفونا اننا ما بقاش كيعجبنا نمشيو بزاف للمدينات وداك المدينات الكبار وداك الشيء، لان ديما كنهربوا غير الجوانب ديال المدن. فين ما كانت هكا شي بلاصة واحد 15 20 كيلومتر بعيدة على شي مدينة كيعجبنا نمشيو نتكالماو فيها، كنبدلوا داك stress ديال المدينة الكبيره. واو، المشي هنا واعرة. والله الا راودنا البحر، اجي علينا البحر، لا ثقة. لقينا واحد الجلسة اخوتي. ديال الملوك. في انتظار غروب الشمس، في انتظار غروب الشمس. كنبغيو نقولوا لكم شكرا بزاف حيت تبعتوا هاد ال trajet وتفرجتوا فينا. شجعتونا. وشجعتونا. صراحة ال trajet كان زوين بزاف، عجبنا الحال اننا درناه. بعدا déjà السفر بالموتور مختلف بزاف على اي وسيلة واحدة اخرى، عجبتنا l'expérience. دابا صافي يقول سالينا، بقى ال retour ان شاء الله غدا غادي نديروه لكازا نيشان و après فاس، donc ما كاين حتى شي حاجة جديدة نصوروها. هادشي اللي كاين. عندك شي اضافه؟ الاضافة ديالي هي انه هاد الطريقة ديالي درنا، ما عرفتش قلنا هاد الجملة ولا لا، ولكن خاص كل مغربي يديرها ولو مرة في حياته. الا استطاع بالموتور ولا شي حاجة واعره، ما قدش بشي طوموبيل ولا شي حاجة يكون accompagné، راه ما غاديش يحس بالملل وغادي يشوف واحد المغرب زوين، واحد الصحراء زوينة بزاف ومختلفة على داكشي اللي عيننا كتشوفو. Vrai. شكرا على مشاهدتكم. Bye bye. Bye.